يعطيكم العافية. شو مشكلتنا بالضبط بالبلاد العربية؟ كم سنة صاروا مش عم نعرف نبني دول. شوفوا لبنان، العراق، السودان، ليبيا، اليمن، واللائحة تطول وتطول. عدوا معي: فساد، انقلابات، ديكتاتوريات، حروب أهلية، هجرة، فقر واحتلال، وكمان غيره من المشاكل. نحن اليوم بدنا نفوت بالعمق شوي لنشوف ونفهم شو أساس هيدي المشاكل، نستعرض شيء من تاريخ بناء الأنظمة السياسية، وبدنا نحكي فيهم على أكثر من قسم. أنا كريم شرارة، واليوم رح نبلش بمشروع مهم بفكر فرانسيس فوكوياما، ورح نبتدي بكتابه القيم جدا The Origins of Political Order، أو أصول النظم السياسي. أول شيء خلوني أوضح شغلة طالما بدنا نكون دقيقين بالحكي. مشكلة المؤسسات هي مش بس مشكلة ببلادنا العربية، هي مشكلة بيعاني منها الغرب كمان. يعني الفساد والفقر والحروب هاي مش بس حصر علينا نحن، بس الظروف الخارجية والداخلية اثنيناتهم مجتمعين ضدنا من هيدي الناحية، ونحن جايين لنحكي عن الأسباب الداخلية. أولاً لنبلش بالكاتب. مين فرانسيس فوكوياما؟ فوكوياما هو التلميذ النجيب لساميول هانتينغتون اللي حكينا عنه من كم حلقة بكتاب Political Order in Changing Societies. وطلع فوكوياما بفكرة كتير انشهر من وراها وعنوانها نهاية التاريخ والإنسان الأخير. هلأ البعض من الناس فهم الموضوع بطريقة سطحية، انه فوكوياما كان عم يحكي انه خلص التاريخ هون وما عاد في حاجة للتقدم بأي مجال، وانه الإنسان الغربي هو الإنسان الأخير. الموضوع طبعا هو مش بهالبساطة. اللي كان عم يحكيه فوكوياما بوقتها اجا نتيجة شغل استاذه اللي حكى عن موجة ثالثة للديمقراطية. باختصار، الديمقراطية حسب قول هانتينغتون اجت على 3 موجات، ومع كل موجة بيصير في انتشار سريع، ومن بعدها بتطق الموجة وبتتراجع شوي. ثالث موجة بلشت بأواخر السبعينيات وخلصت بأواخر التسعينيات. طلع معه لفوكوياما بوقتها انه ليكو كيف العالم عم يروح صوب الديمقراطية مثل بلاد الغرب تماما. يعني الظاهر يا جماعة انه الديمقراطية هي القصة كلها اللي بده يروح صوب العالم. يعني الحتمية التاريخية عم توصلنا للديمقراطية، لأن ما عاد في أنظمة من بعد الديمقراطية والرأسمالية، لأنهم ببساطة اثنيناتهم متلائمين مع الطبيعة الإنسانية. ولقدام باقي الدول بالعالم كمان بدهم يلحقوا الغرب بهيدا الاتجاه. فوكوياما كتب أطروحة نهاية التاريخ بأول التسعينيات. هلا تسرع شوي يعني، بس ما فينا كتير نلومه. وقتها ما بدنا ننسى الاتحاد السوفيتي انهار ومعظم بلاده راحوا صوب الديمقراطية. بس بعد كم سنة بلشوا عدد من البلاد يرجعوا صوب الديكتاتورية، أو صارت الديمقراطية عندهم بس شي صوري مش أكتر. طيب ليش صارت هيدي الظاهرة؟ وشو السبب؟ صار لازم فوكوياما يراجع شوي اللي توصل له. في مفهوم حكينا عنه بالسابق بحلقة هانتينغتون وقلنا بدنا نتوسع فيه شوي أكتر، وهو التحلل السياسي أو البوليتيكال ديكاي. شو بيصير بعملية التحلل السياسي؟ بالتحلل السياسي في عنا مؤسسات للدولة شغلتها تدير عمل الدولة والمجتمع والعلاقة بيناتهم، وبيصير في تغييرات بالبلد على مر التاريخ، ومع الوقت هالمؤسسات على تراكم المشاكل والصعوبات بتفشل بمواجهة هيدي المشاكل وبتثبت على نمط معين. يعني بس لأنها مش قادرة تتكيف فبتوقع بمشاكل، ومنها انه بتقل كفاءتها وبتقل مقبوليتها عند الناس وبيزيد الفساد فيها وما فيها تعالج المشاكل الكبيرة. بدكم مثال كتير منيح؟ ببساطة فيكم تشوفوا المؤسسات الأمريكية. هون عم نحكي بالذات مثلا عن الكونغرس واللوبيات اللي بتحد شغله من مال، ونظام الحزبين الحاكم عليه من مال. تفضيل الكونغرس للشركات الكبيرة ومساعدته إلها بالأزمات مثل أزمة 2008 من غير أخذ الكفاءة والاستحقاق بعين الاعتبار، أو استحكام اللوبيات السياسية على عملية صنع القرار بالكونغرس، هاي كلها أمثلة حية على إيمان الناس المتزايد بصعوبة التغيير بالنظام الأمريكاني. التغيير بهيدا النظام مش شي مستحيل، بس في كلفة كبيرة بدها تندفع على صعيد البرستيج والقدرة وصورة أمريكا بالعالم، وهيدا الشي ببساطة مش ممكن حاليا. يعني الخوف بالنسبة للأمريكان هو استمرار هيدا النهج التدميري طالما ما في شي يدفعوا ليزبط، يعني يراجعوا على السكة. هلا خلونا نرجع للمطلوب. الديمقراطية، أو قال له يا خيي خلينا نسميها حاكمية الشعب بمختلف أشكالها، هي النظام اللي بيجي هلا عنا بالعالم بهيدا الزمن على الفاكتوري سيتنجز، أو هيك بيقول فوكوياما. بس المشكلة مش بهيدا النظام أو برغبة له. الناس بدهم حكم بينفع، يعني بدهم نتائج، بدهم خدمات، بدهم طرقات معبدة، بدهم مستشفيات، بدهم بنية تحتية ورفاهية وتقدم و بس مش كل الحكومات قادرة تقدم هيدا الشيء، لأن المؤسسات ضعيفة وفاسدة. المؤسسات مهمة. كتير من الأيديولوجيات حكت بأحلام حكم الشعب بلا دولة فوقهم، أو بتدخل قليل جدا جدا من الدولة. بس قصدي كيف بدك تعبي الطرقات وتبني مستشفيات وتحل نزاعات وتاخد خدمات أنت بحاجة إلها بلا وجود مؤسسات قادرة تقدم هالخدمات؟ مين بده يحمي الفن والملكية الفكرية؟
مين بده يسمح لي حس بأمان بالساعة 4 بعد الظهر ما أطلع برات البيت وفي سلاح على جنبي؟ في فرق كبير بين هيدا المستوى من التحلل السياسي وبين بلاد فيها مؤسسات قوية. هلا من قبل حكينا نحن بكتاب الفخ الاجتماعي ومشكلة الثقة أو Social Traps and the Problem of Trust عن مشكلة بالعلوم الاجتماعية، وهي كيف تنتقل من حالة لحالة. كيف فيك توصل من لبنان للسويد مثلا او الدنمارك؟ طبعا مش عم بحكي انه نجي نطبق اللي عندهم عنا، لان تاريخهم غير تاريخنا، بس كيف فينا نخلق نحن عنا مؤسسات قويه؟ اساسا الدنمارك كيف صارت مثل ما هي اليوم؟ هون بنوصل للب الفكره بالكتاب. التاريخ حكم على تجربه كثير من الشعوب لوصلوا محل ما هن وصلوا. المؤسسات ما خلقت من 100 سنه بالنهايه، المؤسسات تطورت مع تطور المجتمع. نحن بلشنا بمجتمعات قبليه صار في عندها شيء من مفهوم السلطه والعسكر والارض والملكيه، وتطورت هيدي المفاهيم مع الوقت. مع الوقت كمان صار في عنا قواعد لندير عليها هيدي المؤسسات، قواعد لازم يحترموها الكل. رجعت هيدي القواعد صارت تقاليد، ورجعت تحولت لقوانين ثابته ما بتتغير مع تغير الحكام. صارت المؤسسات تشتغل الشغل اللي كان بيشتغله الزعيم. هيدي العمليه بالذات كيف صارت على مر التاريخ؟ هون فوكوياما قرر ياخذ 3 أنواع من المؤسسات. النوع الاول في عنا الدوله the state، النوع الثاني في عنا حكم القانون the rule of law، والنوع الثالث في عنا الحكومة القابلة للمحاسبة، يعني عم نحكي عن accountable government. وهون هانتينغتون طرح كذا سؤال بهمه يجاوب عنه. ليش بعد في عنا لحد اليوم تنظيم عشائري بوسط وغرب آسيا؟ ليش الصين طول تاريخها حكمتها دولة مركزية قوية والهند اللي هي حدها جارتها لا؟ ليش نمط التحديث بشرق آسيا يعني الصين، كوريا، اليابان كان ناجح بس مش بأفريقيا وغرب آسيا؟ ليش الديمقراطية وحكم القانون تجلوا بالبلاد الاسكندنافية، يعني عم نحكي عن فنلندا، نرويج، دنمارك، السويد، بالمقابل بروسيا لا؟ ليش أمريكا اللاتينية حكمتها كل هالمشاكل الاقتصادية والسياسية بالقرن الماضي بينما أمريكا وكندا لا؟ هول الأسئلة كلهم رح نبلش فيهم المرة الجاية بالجزء الثاني من The Origins of Political Order. يعطيكم ألف عافية.